لا تبالغ بالأحزان. والمبالغة بالأحزان وصلت إلى درجات مخالفات شرعية. روح للمقبرة، أنا هاي شفتها الظاهرة هسه بصراحة ما كانت موجودة. بوي الله أكبر، الناس كنت تنتبه وتنبهونهم. بنات شابة، بنية شابة مخلين صورتها بالمقبرة، ايش كبرها، بنية شابة ما يصير. زين هي البنية الشابة طبعا بالتصوير أكيد فوتوشوب وتلميع وتلويع ومن هاي الشغلات. أنا ما تاخذني نفسي عليها، بس أنت شلون تخلي نفس بنية شابة فيهن جميلات توفيت إلى رحمة الله ومخلي صورتها بالمقبرة مجسمة. هاي فاي مجسمة. مرات نروح بالمقبرة نضطر بالليل نظل ننزنز بداحته وننزنز وعلي النزنز، كل ساعة طالع لك واحد، كل ساعة طالع لك واحد. شنو السالفة؟ خلوا الأمور طبيعية، لازم صورة ولازم مجسمة ولازم قاصها ولازم عالية. اكو عشيرة معروفة ما اذكرها اذا يشوفون التسجيل يقاومونا، ذولا يسوون القبر دتشة عالية. سيد ريكان الله يرحمه عمي كان بطل يعني، يطيطين بخده. قال لهم بويا هو الميت انا اعرفه كله ذنوب، وانه بتحطون فوقه 1000 طابوق غير تتفلش ضلوعه. هسه خففوا عن قبره. هاي الناس عادات ما مرتبطه بالدين. هذا منين جاي؟ جاي من المبالغه بالحزن. شوف من يبالغون بالحزن. انا مره ثانيه اقول، انا انهى بصراحه العوائل ان تخلي صور بناتها المتوفيات في المقبره، ما يصير. تدرون العلوية آمنة رضوان الله عليها اكو هيش طلعت وصية يعني بس عن طريق احدى الدكتورات المباركات اللي كانت رفيقتها، ان وصية من عندها لا تجوز نشر صورتها. هاي صورها الموجودة، رغم انه علوية بنت الهدى سبحان الخالق سبحان الله قد وضع في وجهها سيماء الصالحات، مو ملامح الأنوثة إذا تلاحظون، سيماء صالحات. رغم ذلك هي موصي حسب ما سمعت. فمو صحيح هذا. بسبب شنو؟ بسبب الحزن المبالغ